شكون اللي وصل لك انت الصلاة؟ وصلتني عبر التواتر. الناس شافوا الرسول صلى الله عليه وسلم كيصلي وصلوا، ما كيقراش الحديث عاد يصلي. ونتحداك تجيب لي حديث في صلاة الظهر. السيد حصل نهائيا، يعني كتعرف ان القران ما فيهش الطريقة ديال الصلاه. انا بغيتك تجيب لي طريقه الصلاة من القران، جيب لي عدد الركعات من القران، ما تقوليش درك التواتر، لان السنة 99% ديالها هو تواتر. تواتر السنة اللي كنامنوا بها حنا وما كتامنش بها انت. ما تقوليش انا جاتني الصلاة بالتواتر، لانك هنا مشى المذهب ديالك نهائيا، جبتو الارض. جبت لي كيفاش تصلي من القران، هذاك هو القران. القران دستور عام، الشرح ديالو والتطبيقات خولت الى الرسول صلى الله عليه وسلم، وقد وصلتنا عبر التواتر. انت دابا حصلتي، ما يمكنلكش تجاوب على السؤال من اين لك تفاصيل الصلاة وكيفية الصلاة، تفاصيل الزكاة وكيفيتها ونسبتها، ما عندكش الجواب. كلامك مجرد تفاهه. نتحداك تجيب لي حديث في صلاة الظهر. نتحداك تجيب لي حديث في صلاة العشاء. انت اصلا ما كتامنش بالاحاديث، اش غتحداني؟ نتحداك تجيب لي حديث في الصلوات الخمس. نتحداك تجيب لي حديث في صلاة الصبح. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الصبح ركعتان. شتا ولا ما شتا؟ راه المشكلة عندكم نتوما اللي ما عندكمش المراجع. حنا راه حنا اهل السنة، ما عندناش مشكلة. ها الثالثة: وصلى بها العشاء حين غاب الشفق. ها الرابعة: وصلى بها الفجر حين حرم الطعام والشراب على الصائم. هذا جبريل يعلم الرسول صلى الله عليه وسلم الصلاة وأوقات ديالها. تجي انت تقول نتحداكم ما كاينش أوقات الصلاة وما كاينش الصلوات في الأحاديث. سير دير حجرة في سروالكو وتكالما شوية، تقرا. صحيح. عقدتوا المتابعين ديال الدكتور فايد. القرآن ليس في صلاة المغرب. ثلاث ركعات صلاة المغرب القرآن. نتحداك تجيب لي حديث في عدد ركعات الصلاة. مع الرسول صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بجمع، فصلى المغرب ثلاثا. عدد الركعات، اذكر المغرب واذكر عدد الركعات واذكر لنا حتى التقصير كيفاش كيتصلى. راه المشكل عندكم، وبغيتوا عباد الله تقسوا من هاد المصادر هادو باش نتوما من بعد ديروا التأويل اللي بغيتو. بنادم ولا يحلل القروض الربوية، بنادم ولا يقول لك حنا حتى التشهد ما كاينش، ما عرفت كيفاش كتصليو نتوما. وبنادم ما كاينش حتى نيفو في الوضوء، غسلوا الانف ما كاينش في القران، اما نغسلش نيفي. بغا يخلي بنادم بوخنونه، بغا يخليك بوخنونه وتمشي تصلي. المنهاج ديالكم هو منهاج بوخنونه. اطمئن راكعا ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. طريقة الصلاة كذلك جاءت بقول من الرسول. السنة راه قول وفعل وإقرار. alors حنا اللي نتحداوك دابا باعتبار أنك كتقول بغينا غير القرآن، جبدنا من القرآن كلشي التشريعات ديالك، ما تقوليش التواتر، التواتر راه ديالنا. نتحداوك حنا، جبد اللي عندك، ها بالمنهاج اللي عندك انت. راه قلت لكم هذا الدكتوراه اللي عنده دايرها في السمن، هو كاتبها على راسو في الويكو دكتور، هو فرحان بديك دكتور، ديك زايدها تما راك دكتور في السمن. واش عندك دكتوراه في السمن؟ هايك في الويكيبيديا الاطروحه ديالك كانت في السمن المغربي، ايوا خليك في السمن المغربي. فاش كيحصل وتقول له جيب لي الادلة على التفاصيل من القران، يقول لك التواتر. التواتر هو السنة. ما عرفتش كيعرف التعريف تاع السنة ولا لا. عقدتوا المتابعين ديال الدكتور فايد. القرآن ليس في صلاة المغرب. ثلاث ركعات صلاة المغرب القرآن. نتحداك تجيب لي حديث في عدد ركعات الصلاة. بغيتي الدق الصحيح، ها حنا ليها. حنا سكتنا وحشمنا واستحيينا، الله يهديكم. راه حنا حشمانين ماشي خايفين، الله يهديكم. راه ندخل فيكم طول وعرض بالفقه وبالعلم وبالتاريخ وبالواقعة وبوقتاش وقعت، وراكم ما قارينش. شكون اللي وصل لك انت الصلاة؟ وصلتني عبر واش هاد السيد قال شي جملة مفيدة دابا؟ أنا تنشوف هضرة سواقية هنايا، المستوى طايح، ما عمر جاب شي دليل، عمركم سمعتوه قال شي حاجة ولا شي دليل ولا ناقش. ناقش، جاوب، جاوبنا كيفاش غتاخد كل شيء من القرآن؟ جاوب، ما تقوليش التواتر، لأنك هنا تحنطي الأطروحة ديالك، تحنطيها مزيان. ديك الأطروحة ديال شحرور اللي كتجبها من عند شحرور مطحونة، وقف الحمار ديالك وقف هنا. يلا احنا نجيبو لك عدد الركعات من السنة، عدد ركعات المغرب والظهر والعصر والفجر. والعشاء، كلشي موجود. يلا ها هو التحدي ديالك الفاشل، خرج في الروا. يلا هضر، خصك تناقش. اما داك السبان والدخل، كيفاش غتدخل طول؟ دخل طول، دخل بالحجة والهضره وتخرج التفال من فمك. روح شري لك السويكلاص، راك دابا ما كدير والو، حتى تخرج التفال من فمك. ننصحك باش تمشي تشري السويكلاص. وعاود مرة اخرى ملي تبقى تقول نتحدى ولا تجيب شي معلومة ولا، عارف ان كاين موراك ناس كيحققوا واش الهضرة ديالك نيشان ولا ماشي نيشان. صافي، ومن البداية باينة الهضرة ديالك خاوية من البداية. ما نستناوش واحد عنده دكتوراه في السمن ديال بلك شايف يجي يفتينا في الدين ويبدل المنهاج كامل. شوية ديال التواضع، شوية. راه السبوله اللي خاوية هي اللي كتبقى تحس راسها مفرعنه. ايوا عمر شوية.